والله راوينا ال skin مالتك مال السيارة صعدي. حيدر. ايش بيها؟ ايش بيها؟ لا يا رب. يا ولد هاي البنت الكاك مال حالقها خبر، شدوا لها فراغ جديد. ايش بيك ما شايف فرعون؟ ده تعال عزيز، ده تعال صعدي، قضيتها ضاكين بلد برغم حالك صعدي. ده كافي كافي فرعون عزيز. ايه عندي يلا صعدي، ضاكين صعدي صعدي، راح اشمر الفرعون بالقران. لا يا ربي مستطيل. هلا والله شباب وبنات، رجعت لكم فيديو جديد من سلسلة ال bot الغني. هاي اسمها اللي فازيانا بالفيديو السابق، راح اخليها قدامكم على الشاشة، وكل شخص حاب يربح انا royal pass كل اللي عليه يسوي يحط like للفيديو، يشترك بالقناة اذا ما مشترك، ويخلي ID حسابه بتعليق او رابط الانستا بالوصف للي حاب يتواصل وياي. فيديو اليوم نزلت game عشوائي ودخلوني بالصدفة ويا اثنين عراقيين عندهم اسلوب خرافي، ولد وبنية، بس قاموا يضحكون علي واستهانوا بيها، بس بعدين صدمتهم كانت كلش حلوة. كملوا الفيديو الاخير راح تونسون بيه هواي، خليكم ويا الفيديو، مشاهدة ام ممتعة. موجود. الو السلام عليكم. هذا فاصل من الرئيسي. تعال لبسنا وعروسنا. السلام عليكم، سمعوني؟ رقم 4. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هاي بطوني وحده وياكم. ما نمضي حبيبي، ما نمضي. اقول لك شاته متراوس، واحد طال الثاني بدله، كان شنو وياكم؟ شنو؟ ما نمضي حبيبي، اصدقاء انت شكو منطين؟ ما يخالف، حسبنا صديقك. وين ننزل؟ وين ننزل؟ انا الطيارة. مروه مروه مروه، شنو حيدر؟ حيدر بدي 5 مطارات وازيدك 660 شهادة. والله؟ اي والله. اجمع ان شاء الله كل يوم يلم وحده. اقول لك انت تدزلنا دراجات واحنا ننطيك. ما نقعد نضحك عليك كذب كذب. ايه ما حد ما مو ها شلونكم؟ وين شمرتنا؟ لا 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 لازم مكان بعيد، ايش بيك؟ ايه يلا يلا حتى عم جانا عبد التقييم مالكم شغل بهاي الناس، شغل لعبوا التقييم. وين؟ يعني بربك يا تقييم هاي راح هذا جديد على اللعبة، تو نزلت جابك علينا حبيبي. bot هذا bot. على الشركة طببتني وياكم ما ادري شلون، دست بدو طبوتي. دخل اشوفك وينك؟ رقم 4، رقم 2. يلا رقم 3. هاي شنو هاي؟ شنو؟ فجرته يا bot يا ميمو. خنقتيني انت، مو فجرتيني. او فجرتني والله. ذب الدخان اللي فجرتي. وين اكو؟ شنو هاي السيارة؟ ايش عبالك؟ اصبر اصبر اصبر، ارجع لي ورا، ارجع لي ورا، ما تستحي. ايه هم صدق والله نسيتهم. اصعدي. شوف هذاك شنو هذاك ظل هناك خطيه القرد. وين؟ ظل هناك ورا جيبه ولك جيبه ولك قردكم ظل هناك. وين؟ هناك ظل يم البراميل. صعد هذه نزل. هذه هذا مالتك القرد والله يلا بهواي. اقول لك والله هاي السيارة ترى حلوة. شنو هذا؟ حمراء. كان حبيب على عبد الله. زعم اسمع اسمع شقاقي. هذا bot هذا bot هذا bot هذا bot. وين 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 وين؟ ما شايل سلاح ورمان. يا اخي سلاح. هاي جاي تسوي؟ جاي تسجر؟ انت يا انت انت ياهو. خايف انت ياهو. شو افجر يا معود؟ هي اذا رقم 2 ايش قوته وتفجرني بدخانه؟ انا بيش افجر؟ مسدس؟ كيفك؟ تمام يا ولد. رقم 4. سالوسي. رقم 4 ايش بيه؟ ليه رقم 4؟ فاصل من الدنيا. اكيد فاصل من الارض. شباب انتم منين انتم؟ من بقيدات. قيدات؟ على راسي تو بقيدات. زعم انتم خوش ناس. سالوسي. لك يا حبيبي. اوه بطة يا ولدي. هذا رقم 4. هذا ادم يحكي حبيبي. انت هذا ببطة؟ لا يمك شو؟ يمك شي؟ لا حبيبي. شنو؟ قاعدنا. رقم 2 يمك؟ أنا شكو. بعد شقاقي بس انت بقيت. شنو؟ يمك البطة؟ شقاقي صوت بطوط شقاقي. شقاقي بعد سوينا بعد اي بعد. فدوة شقاقي حالات الصوت هذا اليوم خبر. سوي بعد. سوي بعد؟ اي سوينا بعد. سوي بعد. سوينا قلدنا. رقم 4. رقم 3. رقم 3. انزل يا بوت، انزل يا منو. طيرتني ولك حتى رمانة تاكل مسج. عالجني يا ابوك، ترى يا ابوك هذا الكتم عليش شو اسمه؟ ها فجرتني عبالة الشاقة طلع الصدق. اي هاي من بطحيك يعني انت وقعت. ليش مروه؟ مروه ايش بيك؟ ليش؟ شو مسوي لك انا؟ انت bot، انا شكو، احنا ما نلعب يا بوتات. ها طبعا ما نلعب، احنا رجال. انت bot، انت حسابك guest. زعلت انا. شنو guest؟ زعلت انا. بعد لو اعوفك واروح. جيتك ركض جيتك والله جيت. ما يجون الا بالعين الحمراء. يا رب مستطيع لك هون. شنو؟ اصعد ولك. تحياتي حبيبي. تحياتي. رقم 4. رقم 4. نعم ما سمعتش. اكو احد نايم يمك؟ والله راوينا ال skin مالتك مال السيارة صعدي. حيدر. ايش بيها؟ ايش بيها؟ يا ولد البنت الكاك مال حالقها خبر. شدنا فراغ جديد. ايش بيك ما شايف فرعون؟ ده تعال عزيز، ده تعال صعدي قضيتها ضاكين بلا تبرغم حالك اصعدي. ده كافي فرعون عزيز. ايه عندي يلا صعدي ضاكين صعدي صعدي راح اشمر الفرعون بالقران. لا يا ربي مستطيل. ماكو فرعون. اصعد. عزيز راح اموت. انت حلقك خرب. يابا انت شنو سكسكرايب؟ ايش ما ادري اصور. ايش ما ادري اصور. هي بيته. عزيز حيدر من الصدمة قمت امثل. اي والله يابا تتمثلين. تضحكوا ماكو هيك شيء. حيعود انت عندك اسلوب خرافي وقائد طيارة وعقلي. اقول له عزيز حيدر عندك. والله صدمتي ما تنوصف صراحة، أبد ما تنوصف صدمتي. تعال اصعد رقم 4. انت صوتك، انت قضيتها صوتك يقطع ماكو. ربك؟ اي والله. بالقرعان ما يصير هيك، صدق كذي. عزيز هو انت كيف ايش قاعد تصرفين عزيز؟ حتى رقم 4 فصل. عزيز. حيدر بطوط. انت ايش بيك انت مغير صوتك ما تقول؟ حيدر بطوطي. لا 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 لا. قدرت ابوك. في ناس في ناس. هاي بين عيب عليكم لحد الان مخليني بس على ال shotgun تعطوني سلاح. برافو. وقف وقف لك وقف تيفي. خلنا نلف نلف كلين. عزيز حيدر. زين انت ليش تفجريني؟ مو خطة يعني ليش؟ يا ولد والله كان. بكتب طلقة. حيدر عندك فرعون. عزيز حيدر عندك جام فور ثلجي. عزيز عزيز. عايشين على كيفك على كيفك عم على كيفك راح تاكليني كافي. عزيز كافي ايش قد تصرفين عزيز؟ يمي يمي اثنين يمي. والله خلينا نقلب عالية. جي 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 يمي اثنين بربك بيحش البيكيسي. جينا جينا جينا. طب طب ما يخالف ما يخالف. وين؟ ضريك. طب انت بوش انت عراقي. ارفع راسك. يلا حيدر روح. ميت ميت انا ميت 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 ميت. يا يا يابا ارمي علي وعلي. والله طلقة واحدة والنبي. تعال ولك انا صعدت شفت ترمي رميت عليه. وك عالج وك عالج. ولك راح اموت دم ما عندي مو عالج. خرع ولك عالج. رسول يا خرع. خايف طرقع عالج عالج. ولك عالج راح نموت. رسول يا خرع. خايف هسه لو اقوم والله حمسكني تخاف. حيدر ولكم عالجوني. ربك اعطوني طلق كل شي ما عندي اريد طلق. شو اسوي؟ عسى شلون الصدمة حلوة؟ ترى بوت شو اسمه صوت. صعد فوق هذا من الاطلاق. خراب شرفي ذا قبل عرب. ما يصير هيك انتوا غير تقولوا لي خافوا هيك يعني فعاليات. هو المفروض هيك بس انت من ما عالجتنا ما قلنا لكم. لو راكضنا معالجنا كان صيحنا كفو. حيدر كافي كافي. عندك تيك توك؟ ايش قد تنصدمين؟ عندي تيك توك يوتيوب راح نشرح على يوتيوب. بربك؟ لا بربك صوتي. انت نستحي. استحي والله استحي. والله نستحي والله. لا خلنا ننشر على اليوتيوب على التيك توك على الفيسبوك على الكواي. بربك ما اريد انا. شنو ما تريد اهلك شبيهم؟ ما يخلونك تلعب فوج. لا مو لهاي الدرجة. البنية ما سوت مثلك. صدق جاي تصور؟ اي والله. لا يا ربي مستطيل. لا يا ربي. اخي استحي سجلت شنو عبالكم الشاقة؟ يعني ماشي يعني حيدر.